خد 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 ولك. ايش عم يعملوا باحمد؟ بتعرف شو يا صاحبي؟ والله شو يا صاحبي؟ بتجنن. اختي؟ لك شو بك شو بك؟ لك شو بك؟ لك خد هي، فكر حالك قوي يعني. روح من هون. ايه لا لك تضرب منك لهالصحبة، ويا ويلك تقرب علي مرة ثانية وما تحكي معي ابدا بحياتك. يا عمي شو انت ما بتفهم يعني؟ هاي جاد، يلا تعا تعا يا دب الشرير تعا. ليكو احمد تعا نغدي عليه يا دب الشرير تعا. شو عم بيقول؟ بعتنا الشخص الغريب، نحن يا دب الشرير ما بعتنا الشخص الغريب. بعرف يا كيسي ميسي انه الشخص الغريب ما بعتنا، بس نحن هيك بدنا نجي نقضي على احمد. هو هو هو، يلا امشي ولا امشي. يلا يلا خلينا نروح ناخده. يلا امشي امشي ولا امشي. يلا امشي خلينا نقضي عليك لنشوف مين بده يجي لحتى ينقذك مننا. امشي. ايه صح صح، معك حق يا كيسي ميسي، نحن قوايا اصلا ما حدا بيقدرنا. يلا يا كيسي ميسي اذا بتريدي روحي حطيه هونيك، يلا قعديه وربطي له ايديه. تكرم تكرم. يلا عود ولا عود. عود، خلينا نحن واقفين عليه. يلا لازم يصحون الشخص الغريب، ما في غيره قوى. هسولا مو عم بقلك هس يا كيسي ميسي، نحن شو بدنا نعمل هلا فيه؟ خلينا واقفين هون كرمال اذا حدا اجا بدنا نقضي عليه وعلى احمد. okay يا دب الشرير؟ okay okay يا كيسي ميسي. شوف هلا نحن شو بدنا نعمل، بدنا نضل واقفين عليه. كأني في اصوات غريبة. بتعرف انت الحل شو هو؟ انه نقضي عليك. خذ هي، خذ خذ هي، خذ خذ هاي، خذ. اسكت ولك، نحن كتير قوايا، فيني انا اضربك ضربة كتير كتير قوية. ها اسكت يعني. مبروك يا كيسي ميسي. لازم ابعث له قلوب لغفران انه انا مخطوف. غفران انا مخطوف. انا ناس. احمد بخطر يا الله. احمد احمد انا جاية جاية لعندك يا الله. احمد بخطر يا الله يا الله. ليكو ليكو كيسي ميسي والدب الشرير ايش عم يعملوا باحمد يا الله. انا شو بدي اعمل؟ انا لازم اروح عند حدا، استعين بحدا كرمال اساعد احمد يا الله. خليني اروح عند الشخص الغريب، الشخص الغريب، الشخص الغريب، الشخص الغريب. خير خير ارجوك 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 قوم قوم. شو في؟ ارجوك يا شخص الغريب قوم قوم. قمت. طيب شو في؟ احمد مخطوف من الدب الشرير وكيسي ميسي. مخطوف من الدب الشرير وكيسي ميسي؟ ايه ايه ارجوك تعال ساعده. لحظة انا تذكرت. ما انتوا كنتوا مع بعض، شو فرقكم عن بعض؟ ايه سعيد خانقنا كرمالك. كرمالي ليش؟ قلت عنك حلوة وهو ما قبل هاي الكلمة. لك يا الله لك يلا ايه ايه يا الله. لكن هونيك هونيك. سمعت صوته. لحظة وين؟ شوف هونيك. هنن هون؟ هو هونيك هونيك. راح اقضي عليهم. لحظة شوي بس لازم امشي لهم شوي شوي. صوريني صوريني. يلا يلا خلينا نقلب الكاميرا. ضربوه يا حرام، قلبي كثير وجعني عليه، بس بيستاهل لانه من شوي كان عم يضربني. يا رب اظن هن ما بيحسوا علي هلا، بس بيشموني لانه ريحتي معروفة. خد هاي، خد لنشوف مين بده يجي ينقذك مننا. اسكتوا لك. يا دب الشرير انقذني منه، بده يخطفني يا دب، يا دب انقذني، لك وينك يا دب؟ okay okay. والله انا ما دخلني، هذا الدب الشرير عمل هيك، ما دخلني انا. بتعرف انا ماني ضعيفة. خد هي، خد خد هي، خد. انا بدي اقاوم كرمال اروح عند الدب الشرير واقول له خد هي، خد خد هي، خد خد خد، لأشوف مين بده ينقذك مني. خد هي، خد. آي يخرب بيتك، وقعتنا على الأرض. تعال تعال هون، تعال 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 حبيبي، تعال. شو عم طلبتي العون مني، اسكتي. okay okay. ليكو الدب الشرير عم يتحاور معه، فكر لي حاله متحاور الاخ. صوتك. لحظة، عم يدور على كيسي ميسي. خليني اخدعه. يي وينك كيسي ميسي، وين راحت؟ يا الله هلا وقتها هاي على اساس بدنا نوقف هون ونضل حارسين احمد. يا الله لا شوف وين راحت. مموج ما حدا بينتبه. هيدا راحت تجيب شيء او تتسلى بشيء. يا الله في اصوات غريبة، في اصوات غريبة. يا الله اتركني ولاد، اتركني. اتركني، شو عم تعمل انت؟ ما بتعرف مع مين عم تتعامل؟ خذ هي، خذ. عم تضربني؟ والله لا اجي اضربك. ها ما تخليني اهددك منيح كمان. ها شو؟ لا خذ خذ كمان شيء، اترك لي اياها ولا اترك لي اياها. ضربتني بالشحاطة. هاي القنبلة القاضية. اعطيني اياها للشحاطة. اوه تعلموا هاي سياسات الامهات. كرمال تيجي تنقذني من الشخص الغريب. تفضل قوم. شخص الغريب؟ نعم. أنا كنت عم بخدعك. أحمد أحمد احكي له شو صار. ايش صار؟ ايه ايه فهمت. هذا جوزات اللي بده يساعدك؟ حبيبي أنا كنت عم بضحك عليك. طب بضحك على بلد مثل هيك. اتركه. لا اتركه اتركه. خلص ما بقى يقدر يتحرك الاخ. بتعرفي شو؟ انا مش ما استعنت بالدب الشرير، بس بدي استعين بالدب الشرير هلا مشان يقضي عليكم. كيسي ميسي كم هي؟ تعال يا الشخص الغريب، تعال انت حبيبي. خدي هي، خدي هي ولا غفران، خدي خدي خدي. خليني اروح عند احمد. خذ هي. اجت البطلة كيسي ميسي. يا دوب يا دوب انا جيت يلا، كمان كيسي ميسي اقضي عليهم. اساعدك. يلا. بتعرف يا شخص الغريب انه انا ما لا، بحبك، كيسي ميسي، شو بس بك؟ أنا رح اضربك صديقك. كم كف كرمال حبيبك، أنا الدب بجنسيتي. الشرير. تعي تعي لهون ولا كيسي ميسي، انا بغار عليكي. تعي لهون، تعي. وين اختفيتي؟ وين؟ قولي لي وين اختفيتي؟ كيف عم انا برايي يا دب الشرير تمسك لي الاضاءة والكاميرا وشوف شلون رح افزع خدي لك هاي، بغفران. خدي هاي، انا بتعرفي انه انا ما بحبك. خدي هاي، خدي خدي. بعدوا على غفران. خدي هاي يا غفران، خدي خدي. انا ما بحبك. خدي هاي. يلا رح للاعتقال. يلا يا شخص الغريب خلينا نوقفها. تعي هون، وين رحتي؟ اتركي الشخص الغريب، اتركيه. يلا يلا يا الشخص الغريب، خذه يلا. خذه يلا. هاي مجنونة عم تلحقني، اتركيني ولا. يلا امشي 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 بسرعة كرمال نقضي على أحمد. يلا على السجن انت ولك. تعال لا حبيبي، تعال تعال تعال. ايه ايه صح، انا اللي عطيتها اياها. بتعرف بدي اقضي عليك، بس يا غفران يا غفران تعي نقضي عليه انا وياكي. شو؟ تعالوا كم مرة هون قلت لك خليني إنه أنتوا اقضي النسوان عليك. مهما كانت قوتكم ما رح توجعنا. اسكتوا ولا هيك عم تحكي مع غفران. يا الله كأنه هو حديد. لا لا لا.